الو، عايز 2 شاورما لحمه بس بسرعه. دليفري يا فندم، الحساب 18 جنيه. ايه القرف ده ساقع. معلش يا فندم الطريق كان زحمه، ممكن حضرتك تسخنه؟ هو انا دافع فلوس عشان اسخنه وراح اغيره؟ حاضر حاضر يا فندم حاضر. سخن هو يا فندم وجاي لك جري والله. هات، محسسني ان انت بتعمل عمليه جراحه. لا، الساندوتش ده فيه خيارتين والساندوتش ده فيه 3. مش عارف، اكيد غلطه يا فندم. روح يلا بدلهم عشان ما اكلمش مديرك. حاضر اهو يا فندم. الاوردر ان شاء الله تمام المره دي. ماشي يا عم الدكتور، هات 2 جنيه بس الحساب 18 جنيه يا فندم. ما انا عارف، بس احنا شغالين على البقشيش يا فندم. حد اصلا يشتغل الشغلانه اللي انت بتشتغلها دي؟ على فكره يا فندم انا طالب في هندسه ميكانيكا. مفتاح البي ام ومفتاح ماريسيا هم بتوع مين دول؟ بتوع مين ايه؟ بتوع كمان 10 سنين. ازاي؟ عشان انت راجل بتشتغل وانت بتدرس وتشوف ايام صعبه. قوي والله. مقابل اللي انت بتعمله ده مش فلوس، مقابل اللي انت بتعمله ده اللي انت بتبني شخصيه ذكر يشتغل وينحت في الصخر لغايه لما يجيب دول ان شاء الله. يلا عشان دول مستنيينك يا باشمهندس.